13 قرن عشنا توانسة مسلمين، فينا اللي يشرب واللي يسموكي وفينا المتقين. عشنا مع بعضنا ثرنا سادة مع بعضنا، خاطرنا نعيشوا الفقر وزيد فوق هذا مقموعين. 2011 خرجنا للانتقام، وفما اللي ما ثاروش معانا خاطر الثورة حرام. نفس اللي تخبوا خرجوا اليوم كفرونا، مسلمين وكفار هكا قسمونا. يكحرولك كي تتعدى في يدك قارورة، ناقم عليك كان يلقى يفجر البورا بورا. ما يحبوش نواب يحبوا شيوخ في مجلس الشورى، سيادة مش للشعب تي هاي ولات بالغورة. بالنسبة لهم احنا صناديق ورهوت، يشوفوا فينا كفار والحاكم يشوفوه طاغوت. ما نستغربش كان كوار جيب رصاصة يموت، كان يفيقوا به ما قالش بسم الله قبل ما يشوت. الشعب التونسي شعب مسلم معتدل، نبقوا كونتر التشتت انتي تكتب هو يمل. مجتمعنا الناس الكل مش جوست مجتمعكم، اليوم وين فهمنا علاش الزين كان قام معكم. يا متشدد هاو من الاخر كلمتين، الجهاد مش في تونس الجهاد في فلسطين. قيد يا تاريخ في القرن ال21، يحبوا رجم في الساحات وقسطنطين. شعب حر حد ما يتحكم فينا، ربي اللي يهدي مش بالسيف انتي باش تهدينا. جينا الاسلام كان انتو ما شوهتوه، ماناش كفار حتى احنا ربي نعرفوه. نعرف في تفكيرك مش موجودة الحريات، عادي تفجرنا معاك باش توصل للحريات. تي كان تلقى تمنع الاختلاط في الانترنت، فيسبوك للرجال وفيسبوك للبنات. كلنا توانسة يا معلم خلينا وخيان، تونس حاجتها بينا ماناش حرقين للطليان. عندك الحق تفسر وحدك القرآن، اما ما عندكش الحق تفرض علينا تفسيرك. نبقاوش مرهونين في انت وضميرك، حتى تولي تستعرف بحرية غيرك. من الاخر وقول قالها كيتوان، سيناريو قتل الشعب وقيد على الامريكان. قيد على الماسونية احنا خاطينا الارهاب، مش احنا قصينا ريوس، مش احنا اللي كلينا عباد، مش احنا اللي قتلنا تساير في التسعينات. مؤامرة صهيونية خاطينا هالممارسات، ديما خاطينا سيناريو ولا كتيم. شعب ما تشدش عليه خاطر ماهوش سكيم. انتي مسلم تكفيري انا مسلم تفكيري، انتي سيرك امام وانا يسيرني ضميري. تخسر لي كافر انا نخسر لك ضحية، ونشوفك بعد بلادك القطر والسعودية. حب بلادي كي الجابون وانتي تحبها كي السودان، ترابو يا نجمة وهلال ترابوك متاع طالبان. انا نقدر بنت بلادي خرجت معانا في الثورة، انتي تشوفها ناقص عقل المرأة عندك عورة. انا نحبها هي زادة تشارك في بناء وطنها، وانتي تحبها في سوريا تمشي تعطي بدنها. نتمنى نشوفها تطلع في صاروخ الفوق، وانتي تحبها تشد الدار ممنوع عليها تسوق. حبة تولي تعرف بها وتطلقها بكلمتين، وانا كونتر انك تاخوها عمرها 10 سنين. نحب المساواة والشعب يكون عياش، وانتي تحب 4 نساء والسوالي يبقى بلاش. انا نحب ديمقراطية وحكومة تحت القانون، وانتي تحب خليفة صلاحياته اكثر من فرعون. حب رئيس يتحاسب كيفاه وعليه، وانتي تحب حاكم اللي عارفه كيان وعارف الاله. قمعنا بوركيبا وزاد قمعنا الزين، جاي تحب تفرض ديكتاتورية جديدة باسم الدين. حبوا النظام اللي للمريخ طلع البشر، وانتي تحب النظام اللي قتل الصومال بالشر. نظام سبب الفتن وقسم السودان، خلى لي تقرا تتقشب ما فرق في افغانستان. ما نحبوش العرية ما نحبو حلول، وانتي تحب دولة خلافة ما حكاش عليها الرسول. حاربنا على جال الحرية قداش من عام، ما نرضوش بعباد يشوفوا الديمقراطية حرام. حاجتنا بكفاءات هزوا علينا شيخكم، عمركم ما نظمتوا انتخابات في تاريخكم. عمركم ما استعرفتوا لا بتصويت لا بترشيح، في سيستمكم لغة واحدة سياسة التذبيح. من الاخر حر ما نخضع لحد تهنى، بيني وبين اللي خلقني مش انت اللي باش تدخلني للجنة. كلنا توانسة خواتك وانتي خونا، سينوها هيك الصحراء حطوا خليفة واخدونا. صبرات ولا عامل لحية كلنا وخيان، بيك تحب تحاسبني في بلاصة ربي يا انسان. كل واحد يعرف مصلحته كل واحد واموره، سيادة للناس الكل علاش انتو ما تحبوا تخوروا. حبوا الفتاوي تحكم تونس الغد، اليوم يحكوا عن الحرية غدوة يذبحوا المرتد. يحبوا ينحوا العلماء يحطوا بلاصتهم أئمة، مع احترامي للأئمة منحب بلادي في القمة. متشدد كيتوان ما حاجتوش بفلوسكم، وقتلوني يا ما الشعب يقصلكم ريوسكم. كلمة الحق نقولها وشامي نسلم، ربرتنا شو بناء حد ما هو باش يتكلم. ثورتنا باش نحموها وما على بالنا بيكم، خاطر كلنا عارفين التعليمات منين تجيكم. ما عنا ما نقولوا كان ربي يهديكم، مش منكم من اللي بس ما تجيني تاجر بيكم.